قادر تعطي 40%، 20 لهادي و20 لهادي، والدار كي غدير لها وداك الشيء، المشاكل. اللهم وحده يلاه تفك مع هادشي المدونه، غادي تخرج من الدار وغادي نبقى عايشه فيها انا وولادي. دابا انا بلاصة من نعدد غادي نعدد 20% من ال salaire ديالك لل compte ديالي. كيفاش؟ ما محتاجاش الموافقه، اولادي نسافر بهم فين ما بغيت وقت ما بغيت. التعدد. اويلي ياك ما حيدوه. خويا حميد الله يحفظك. خالتي فاطمة مرحبا بك. مرحبا بك، سكران ريح ريح. ويلي فاطمة ياك قلتي مريضه ما جاياش. عبد المولى تشيتي تكيس على الفخاد. ربيعة جيتي. مرحبا بك. حيد النفحه صاحبي ريح الله يحفظك. عشيري جيتي. عزيز. خويا راه جبتو الناس بزاف، رانا درت معاك طبله، امك وباك وخوك. انا محبوب الجماهير، انا تيحبوني الدراري، انا تيحب العشران ديالي. ولكن خويا حنا راه ما تتحبناش، راك ما كنتيش معانا، راه حنا اللي دايرين كلشي. ايوا راه العروسة اللي تدير النهار. ايوا راه كتجيبي اقرب المقربين، ماشي جايب لي الفرتكه. الله يحفظك. دابا الدقيقيه راه كاع ما غادي ياكلوا، حيت جبتي جوج طابلات زايدين. ماشي مشكل. فتيحه. ديما اللعيبة ما كيعرفوش كيقولوا. الوالد الدوا ديالك الزين. لا والله اختي لا جا كلشي على غفلة. لا راه واخا 14 عام. شوفي شكون؟ نعمه صاحبتي قالت لك مالكي ما قلتيش ليا، ما تيقاتنيش راك جيتي على غفلة. تاش غير منك ديتي النقعه. شكرا. انا براسي ما عرفت راسي اش كندير انا هنايا، جيت بلا صنداله اصلا، جاتني بحال الغيبوبه واحد الضبابه، جاني ضباب متردد ولقيت راسي هنايا. عزيز راك جاي تتزوج. ودابا راه هذا المعقول هذا. انا شكيت انا في ذاك التمر ديال زاكور، ذاك المجهول اللي عطيتيني ذاك الهام باللي هو سبابي ماشي. صباح الخير، bienvenue. لا مرحبا بك، الله يكمل عليك بخير. اللهم امين. والعدول شو تعطل؟ خليه ماشي مشكل، المهم انت جيتي. كيفاش ولا غادي يدير لك التويشيه ديال ال signature اللعيبة ولا لا ولكن قبل ال signature. انا نيت محتاجه انني نحط معاك les points sur les i. شنو كيفاش؟ كنسى بانك ما تتهضرش بالفرونسي. قلتي les points، شنو هاد كنتي عندك وفوره؟ ولا غندير معاك النقط تحت الحروف. مرحبا، ما كاين حتى شي مشكل، اصلا الزواج شفاهم. شفاهموا بصح. واش سمعتي المدونة ولا نقولها لك انا؟ نجد حتى هو. برافو عليك، الله يحفظك. واش سمعتي على هاد الاخبار؟ كيفاش كنعرف المدونة السيري اللي تنعرف انايا؟ مالنا خويا دايرين كسيده. وراه كسيده نيت هادي. لا دا انه الفرح. لا هادي المدونة ديال الزواج باش يكون التفاهم بين les couples. كيفاش دابا حتى الجواز شواف داروا ليه مدونة؟ لا خويا انت ما فراسك ما يتعاود، حل فمك وجاي تتزوج. قوانين مخالفات شي لعيبات. لا هما ما كاينينش المخالفات. ولكن قوانين جميلة. انا نقولهم لك كاملين دابا. ماشي مشكل، دنيا هاني. ماشي مشكل، انا الزوجة والسند. انا هنا خدمتي عليك. عزيز. نعم. هل انت مستعد؟ مرحبا. اولا صغيرة. اييه نبداو بكبيره، كيبداو بكبيره. واخا شوف. اول حاجة الا لقد ريح وبلاتي. مو باش ريح داك البروش دير لي ريح ولا كنسمعك خميس. الا قدر الله ان شاء الله وطلقتيني وانا عندي معاك الاولاد. انت راك بنتي لي مشيتي الاخيرا، دابا شدنا باش يطلق وشدنا هادشي ديال التفريقه. لا خويا الوضوح مهم، الله يخليك ركز معايا. غادي تخرج من الدار وغادي نبقى عايشه فيها انا وولادي. هادشي قانونيا؟ هادشي قانونيا، انت عارفني انا انسانه قانونية. ولكن هيهات هيهات، انا اصلا معول نعيش كان مع امي وبا وخوتي. ساكن. علاش مساكن؟ غادي تخرج انت امك وباك وخوتك. وفين نمشيو؟ كنعرف واحد السمسار يشوف لكم شي بيت يدير معاكم شي ثمن زوين، حيت انا الاولاد خصنا اتساع. هادشي قانونيا قانونيا. انا انسانه قانونية اعزيز، ما تعاودش تسولني هذا السؤال. وشنو اخر؟ اولا صغيرة. هي اللي دوزنا قبيلة. لا دي كبيرة. النفقة. مالها؟ النفقة سيدي غادي تبقى توصلني بطريقة مباشرة 20% من ال salaire ديالك لل compte ديالي. بعد منك. كيفاش اختي ال salaire؟ هادشي جا دابا فوق التشيال تيدير لي. كيفاش اختي انا ما عنديش ال salaire، انا راه عندي حرفه ديالي، انا عندي داكشي كي la profession libérale. ياك اخويا. ولكن ما تقدر تخبي والو على المخزن، كيعرف المدخول ديالك. دابا اجي انت بعدا، انت كاع ما عندك compte bancaire اصلا. هذاك الشيء فاش ما كانش عندي المدخول، دابا يولي عندي المدخول. غير عيطتي انت للعدول، انا مشيت كريت ال compte ديالي. انت داخله عليها انت. لا انا انسانه واضحة وعقلانيه، انا ما نغدركش عزيز. عقلي عليا، عقلانية. زيدي شنو اخر عاوتاني؟ طربيني انا كنتصنت. زيدي. بقى اولا صغيرة، صغر من هذيك اللي قبل منا. ولدو. لا زيدي. انا ان شاء الله منين غادي نولد نمشي ندي وليداتي يتساراو على برا. موافقة الرجل. كان ابوك صالحا. كيفاش؟ ما محتاجاش الموافقة، اولادي نسافر بهم فين ما بغيت وقت ما بغيت. قانونيا قانونيا قانونيا. انا ما كاينش. لا كاين. ولكن ما كاينش. والله يديكم على خير. اللهم امين. زيدي اختي شنو اخر مازال؟ لا صافي بركة عليك والله الا انت لا غير زيدي عيني. لا غير زيدي اخويا عزيز. خلينا مزيانين. لا غير زيدي والله تزيد. التعدد ويلي ياك ما حيدوه قريبا على شاشتكم. كيفاش؟ حنايا دابا النساء النضاليات درنا وقفه احتجاجية صامده امام البرلمان في مدينة القنيطره. شنو هو؟ الخنيفره، الكريفره، الرباط. الرباط. هو في الرباط. لا حيت كانت اخويا شوية الشمس، واحد العصيه ضربتني بديك الجهة اللي فايته طايحة عليها. ما عقلتش على فين مدينة. ولكن غادي يوافقوا عليها ان شاء الله قريبا. نتوما خصكم زوجه واحدة صالحه تهلاو فيها وتعطيوها فلوسكم ودير لكم اللي قدامكم اللي وراكم وتوليو بخير. دابا انا بلاصة ما نعدد غادي نعدد. ايوا احسن على انت قادر تعطي 40% 20 لهادي و20 لهادي والدار كي غدير لها وداك الشيء المشاكل. اللهم وحده يلاه تفك مع هادشي ديال المدونة. قولي لي خميسه، جاتني واحد الفكرة. قول لي. كنتي عاودتي لي على واحد بنت خالتك واقفة على الطلاق. راه هي سميه طلقات مسكينه لابسه الموف. هي ديك ولات الموف. والله ما عرفتها صحابني دايرها الفلتر. لا عندها 4 دراري. مزيان عز الطلب. كيفاش؟ شوفي هانتي دابا شحال انت صابره معايا؟ واخويا 14 8 14 عام. دابا غادي تزيدي تصبري واحد عامين وحده اخرى، غادي نتسناوها تيخرج لها الطلاق، راجلها غادي يعطيها الدار غادي تسكن فيها، وغيعطيها 20% ديال المدخول ديالو زائد 2% ديال المدخول ديالي، هي 22%. غنعيشوا انا وياها شوية، نجمع شوية ديال العاقه ونطلقها ونجي نتزوج بك. اش بان لك في هذا البران هذا ديال عزيز؟ لا مريضه هي مسكينه، عندها واحد المرض نادر وقربت تموت، وكتمشي مسكينه تدير السيروم كل نهار. مزيانه تبقى لي الدار انا وياك خميسه. لا عزيز ما تدخلنيش مع المتاهات، شوهني من الاول مع العائلة. شوفي ثقي فيا 14 عام وانت ثقي فيا. حميد عيط للعدول قول لي ما يجيش صافي. اويلي فرفرتيني انت حمقتيني. اجي عزيز. لا واش ما بقى يضحك معاك حتى واحد. لا شوف والله الا والديك راه نخليهم عايشين معايا في دارك اللي غتخلي ليا. ودابا انايا هادشي راه قريتو غير الفيسبوك، راه باقي ما طبق والو. ودابا انايا خرجت على راسي، انا لقيتو غير بزاز وضربت كلشي في الزيرو. وزايدين هما باقي ما وافقوا عليها، ما قالوها ما حتى شي حاجة، جالسة تابعه الفيسبوك. واش انايا باقي ما درت حتى حاجة وجالسه كنشرط على الراجل، وانا مالي على هاد الزربه هادي بحال ما لقيت الراجل. ما عرفت شكون السبب. صافي قوصتي ليا حسدتيني. شتي دابا كنطير اختي كنطير. وانتم اصحابي اشنو بان لكم في هادشي؟ غادي نتسنى الاراء ديالكم في التعاليق.